تابعوا برنامجكم شكون غادي يستثمر في مشروعي spécial startup. اكتشفوا المزيد على الموقع inov.inwi.ma. إنوي معكم كل يوم. كيف تبعتوا معنا البارح، قدمنا لكم بشكل مختصر شكون هما الاشخاص وراء هذه المقاولات الناشئه، واليوم غادي نتعرفوا على البعض منهم عن قرب. البداية غادي تكون مع فاضلة. اللي جاتني هاد l'idée ديال هاد المشروع و vraiment بديت نخدم عليه de façon sérieuse و continue. بغيت نخشي هذيك اللمسة المغربية ديال l'artisanat ديالنا، مع هو عرفتي il est d'une richesse et d'une élégance et بغيت ندير هاد la fusion finalement entre tradition et modernité. L'objectif en lançant هاد la marque, c'est vraiment de valoriser le savoir-faire de nos artisans marocains. هي ايضا مشروع متضامن، تنعاون واحد جمعية سميتها Education for All، وكل جوجه تنبيعو on finance نهار ديال القراية ديال البنات اللي هما في جهات ديال الاطلس الكبير، vraiment dans des villages reculés. Le temps de peaufiner mon discours. Évidemment, on pense au moment où on sera devant les business angels le prime, mais avant tout, nous avons l'étape, la sélection, et on verra bien pour la suite. Augmenter la capacité de production en préservant les principes d'éthique. Complètement. Il y a une vraie charte éthique. Je veille vraiment aux conditions de travail dans les ateliers, au fait qu'ils soient déclarés. مزيان الحمد لله. زعما عبرت على داكشي من قلبي، مع زعما voilà، خص الواحد يكون عنده ثقة في المشروع ديالو، راه ملي تكون عندك ثقة راه تتعبر عليها je pense مزيان، وحنا غنشوفوا النتيجه. ولاني بعدا الحمد لله c'est satisfaction بعدا déjà اللي وصلت لهنا ولهاد المرحلة. والان غنتقلوا عند يونس. Like you said, the tips of my fingers are blessed and you know. اي واحد كيتلونسا في مشروع ديال المقاولات كتشوف فيها بحال داك الطفل الصغير اللي راك كتربيه بشوية بشويه، كتعلمو يتمشى، ومن بعد تمام ملي غادي يكبر هو اللي غيولي كيتهلا فيك. هي الفكرة جات ملي كنا مازالين طلبه مهندسين في المدرسة الحسنيه للاشغال العمومية بالدار البيضاء في 2014، وكنا اعضاء في واحد الجمعية اللي كتهم المقاوله الاجتماعية. التدريب ديالنا ب la formation ديالنا en ingénierie، فهذا الشيء كيعطيك واحد الطاقة ايجابية انك تسويتشي من هدف اجتماعي لهدف مقاولاتي. هذه التجربة شوية فريدة من نوعها، ما كتبريزونتيش غير قدام ال jury، كي كتبريزونتي قدام 6 المليون ديال المغاربه. ونتمنى ان هذاك الفكرة ديال المشروع انها توصل لل jury ولا دوك 6 المليون، وانهم يتقنعوا، يكون بيناتهم الناس اللي غادي يحاولوا انهم تما يكونكريتيزيو ويكونوا زبناء ديالنا ان شاء الله في المستقبل. In silent surroundings. نتمنى ان ال présentation دوز مزيان وان ال jury يفهموا le concept، يفهموا le projet، علاش لا يعطيوني l'opportunité ندوز le prochain point. A part of you remains. Those moments can feel so far. كنا كنسافروا في المغرب وفي افريقيا وفي الشرق الاوسط، اكتشفنا بان كاينين بزاف ديال المناطق القرويه اللي عندهم واحد المقومات طبيعية وسياحيه. Client ديالك c'est client صغير و marché صغير. Don't give up. I got your Les questions réponses كانوا très pertinentes، كانوا في محلهم، و je crois بان ال jury راه عجبهم le concept، ونتمناو اننا ندوزو le prochain point. واش هاد المشاركين غادي يتمكنوا من الوصول للبرايمات الاخيره؟ الجواب غادي نعرفوه ابتداء من 24 نوفمبر في شكون غادي يستثمر في مشروعي على قناتكم دوزيم. اكتشفوا مبادرات إنوي لتطوير المقاولات الناشئة على الموقع inov.inwi.ma. إنوي معكم كل يوم.